يوم الخميس يوم 10 يوليو. ايه هي دي؟ حادثة سنترال رمسيس في وسط القاهرة. لازم تعرف ان الحادثة دي حادثة كبيرة جدا، بس انا الله اعلم، والله ولا اعرف ان هي مدبرة، والله ولا اعرف ان هي جت ازاي، وهل ماس كهربائي زي ما الناس بتقول، هل اسلاك نحاسية لبست في بعض، هل دي اسلاك فايبر برضو اتعملت في بعض وساعدت ان هي بتساعد على الاشتعال اكتر. قسما بالله انا ما اعرف اي حاجة، بس انا طالع امشي لك واحده واحده. دلوقتي انا قلت لك يوم 7 يوليو، دلوقتي حادثه سنترال رمسيس وسط القاهره كانت نتجت عن وفاة 4 موظفين وإصابة ما بين 27 شخص إلى 39 شخص. كل ده في عدد ساعات قليل جدا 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 جدا. بعد كده قدرنا نسيطر عليه لحد يوم الثلاثاء الساعة 7 صباحا، وبعد كده الاشتعال اتجدد مرة أخرى يوم الخميس اللي هو مساء الخميس. الناس والله لقيتها بتنزل قد اشتعل النار مجددا في سنترال رمسيس وسط القاهرة، لقد اشتعل لقد اشتعل لقد اشتعل لقد اشتعل لقد اشتعل. فأنا دخلت عشان أسأل، ما فيش حد رد عليا بصراحة. فأنا إيه، بحثت وعرفت واحد اتنين وتلاتة، وعرفنا إن إحنا عندنا كذا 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 كذا. طب انا دلوقتي المفروض اعمل ايه؟ يعني انا دلوقتي المفروض اعمل ايه دلوقتي؟ انا شبكات الانترنت وشبكات الاتصالات يوم الاثنين اتقطعت عندي بنسبة 62%، وبعد كده رجعت خلال 24 ساعة لما البنوك قدرت تساعدنا وتخش بحلول ان احنا نعمل مراكز اتصالات بديلة. وكويس اللي احنا عملنا مراكز اتصالات بديلة، بحيث لما النار اتجددت امبارح في سنترال رمسيس مساء الخميس الساعة 6 مساء، يعني بعد المغرب مباشرة. يعني احنا كده اصلا قدام حاجة مهمة جدا اللي هي ايه؟ قضية سنترال رمسيس وسط القاهرة. احنا ما نعرفش الدنيا هتمشي ازاي، ما نعرفش هيتخذوا اجراءات ازاي ولا الكلام ده كله. انت فاهم؟ لا انا فاهم برضو لا. بس انا بوضح لك ان احنا قدام قضية اسمها سنترال رمسيس وسط القاهرة اتحرق ازاي، والناس اللي ماتت موظفين نتج اللي هو عن في ماس كهربائي يعني. هل في ماس كهربائي؟ طب هل دي حادثة مدبرة؟ طب هل دي حادثة كل شوية بتتجدد بسبب ايه؟ ده اللي احنا مش عارفينه. بس انا عايز اعرفك حاجة واحدة بس عشان تكون كده راجل واعي وفاهم الدنيا ماشية ازاي. لازم تكون عارف ان سنترال رمسيس ده مش اول حادثة تحصل في البلاد العربية ولا اول حادثة تحصل في البلاد الاوروبية. يعني انت لو كده لو رجعت ل 2021 في الحاجات اللي انا حضرناها مع بعضينا، اللي هي الحروب اللي هتحصل والحروب اللي حصلت، زي الحرب ما بين روسيا واوكرانيا. روسيا اكيد يعني ضربت في شبكات الاتصالات بتاعت اوكرانيا، وقطعت لهم شبكات النت وقطعت لهم كل حاجة. فدي حاجة اسمها حرب باردة روسيا عملتها في اوكرانيا. طب حرب اسرائيل على دولة لبنان سنة 2005 برضو حصل نفس الكلام، قطع شبكات الانترنت، خلل في شبكات الاتصال الارضي، وكل حاجة بقت بتتدمر واحدة واحدة. طب برضو الكلام ده برضو حصل زمان، حصل في اليمن عام 1999 الكلام ده، برضو ضرب في شبكات الانترنت وضرب في قطع الاتصالات الارضي وبلاوي يعني حصلت. والكلام ده حصل في امريكا سنة 1999، بس انا معرفش مين الدولة اللي هي سببت لامريكا كل الكلام ده. بس انا عايز اعرفك حاجة مهمة جدا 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 جدا، ان احنا دلوقتي قدام قضية رأي عام اسمها حريق سنترال رمسيس وسط القاهرة. حريق سنترال رمسيس وسط القاهرة، دلوقتي احنا عملنا اجراءات بديلة وبقى عندنا سنترالات بديلة عشان الاتصالات ما يتقطعش زي ما اتقطع يوم الاثنين. تمام تمام. دلوقتي البنوك قدرت تساعدنا ان احنا نوفر سنترالات بديلة عشان نقدر نتعامل بيها. وانا دلوقتي المفروض اعمل حاجة مهمة جدا، افصل التيار الكهربي عن جميع الاجهزة. لازم افصل التيار الكهربي عن جميع الاجهزة عشان اقدر اعالج الخلل بنظام مش بإهمال. لأن هو لما يكون اتجدد يبقى أنا كده في حاجة حصلت غلط، احنا مثلا الناس اللي كانت بتحاول تطفي الحريم ما عملتهاش صح، فهو اشتغل مجددا. أكيد بسبب سخونة الشبكات لما رجعت وكذا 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 وكذا. بس أنا عايز بقى أكلمك أخدك لرأي تاني. مع ان انا فاكر يعني زي ما انا قلت لك القضايا اللي بتحصل في بلاد بره واللي حصلت في البلاد العربيه قبل كده قديمه، اصل احنا ناس متعلمين مش ناس جهله. ناس متعلمين مش ناس جهله. لما انا باجي اعلمك حاجه وحد يجي يعلمني حاجه، يبقى انا اكيد هستفاد من الموقف القديم.
اقرأ، خليك قارئ للتاريخ. خليك قارئ لمين؟ خليك قارئ للتاريخ. في مثل بيقول لك من قرأ التاريخ زاد عقله. يبقى حديث انطراد رمسيس ده هل بسبب ضغوط سياسية؟ والله الله أعلم. بس اللي أنا شايفه من الأحداث القديمة إن دي كانت بسبب ضغوط سياسية. يعني كل حاجة حصلت، كل الحروب وقطع في شبكات الإنترنت عند الدولة الضعيفة وخلل في شبكات الاتصال الأرضي عند الدولة النامية، كل الحاجات دي بتدل إن دي ضغوط سياسية أو تحالفات خارجية مع دول أجنبية. تمام تمام. دلوقتي الدولة اللي ملهاش ملة حاولت تعمل قناة زي قناة السويس اللي معمولة في مصر، هما مش هيعرفوا. دي حاجة. تمام. فشلوا في تهجير الفلسطينيين إلى سيناء بعد ما الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس الجمهورية مصر العربية اتخذ إجراء حاسما في الحكاية دي. ولما بلغ الشعب نزل بمظاهرات على طول. ليه؟ لان احنا فاهمين رئيسنا بيفكر ازاي وفاهمين هو عاوز يعمل ايه، وكده كده اصلا مفيش حد بيسيب بلده. تمام. بس انا عايز اوصل لك حاجة. مفيش حد بيسيب بلده، كلنا عارفين واحد واتنين وتلاتة والكلام ده كله. بس انا عايز اعرفك، انت لما تيجي تحط حاجة في دماغك نفذها وكمل اللي انت بدأته. رئيس الجمهورية مشي 10/10، ومع ان في ناس انتقدته ان هو مرضيش يأجر فلسطين لينا عشان حفاظا على الناس، بس هو فاهم هو بيعمل ايه. انا مش هخلي الدولة اللي ملهاش ملة تفرض كلمتها عليا. انا الجيش او العمود الفقري لجيوش الامم العربية كلها هي دولة مصر. الدولة اللي ملهاش ملة مفكرة ان احنا هنقع كده وخلاص، لا. ده قبل رئيس الجمهورية عبد الفتاح السيسي ربنا يحفظه لنا، يعني احنا مذكورين في القرآن الكريم 3 مرات. هل هم ما عندهمش علم بده؟ الله اعلم، احنا مالناش دعوه، بس انا بتكلم عننا. بس انت فشلت ان انت تعمل قناه سويس زيي، بس انت فشلت ان انت تهجر الفلسطينيين عندي الى سينا. وفشلت برضو انت برضو كده كده، انا مش هقول فشلت بس انت هتفشل. انت هتفشل في اللي انت بتفكر فيه، اللي انت عايز تقطع شبكات النت عندي وتعمل حرب باردة بينك وبين مصر. لا، مفيش الكلام ده، مش هيحصل. ليه مش هيحصل؟ بسم الله ما شاء الله كده، انا عندي رئيس جمهورية الله اكبر الله اكبر الله اكبر عليه، فاهم هو بيعمل ايه وهيلعب لك بس في الوقت المناسب. فاكر لما طلع يتكلم قبل كده برضه على تهجير الفلسطينيين الى سيناء في الوقت المناسب؟ لا، الشعب المصري كله مع السيسي، احنا عارفين رئيسنا بيفكر ازاي. الرئيس عبد الفتاح السيسي بقاله 8 سنين في مصر او 10 سنين في مصر، وكل سنة الانجازات فيها شغالة. طب ليه الرئيس قعد كل ده؟ الراجل ده اصلا يا جدعان مسك البلد خربانة، وقسما بالله انا على 2013 كان عندي 6 7 سنين وربنا. بعد كده ربنا كرمني وكبرت. قرأت بقى، كنت بحب اتفرج على مسلسلات الاختيار. انا بحب بلدي جدا ونفسي امثل الجيش بتاع بلدي جدا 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 واكون واحد منهم. بس انا بفهمك ان احنا دولة مفيش اي حد يقدر يقف قدامنا. يعني انت عايز تقول يا مؤمن ان الضغوطات السياسية حصلت بسبب التحالفات الخارجية كما حدث في البلاد الاوروبية والبلاد العربية الاخرى، الحرائق هذه؟ اقول لك انا ما اعرفش، بس انا واحد قارئ للتاريخ بيقول لك ان كل الحاجات اللي حصلت، احداث قديمة واحداث جديدة واحداث تاريخية، كلها ضمن مواقف الضغوط السياسية. تمام. دلوقتي انا فصلت الشبكات عن التيار الكهربي كامل، ولازم افحص كل حاجة بنقطة معينة بكل دقة بكل تفصيلة معينة، اعرف سبب الحريق جه منين. طب انا اعرف اطفيه ازاي؟ عشان اكيد طبعا الناس مش هتقف عشان الشغل وكده. يعني مكانات الصرف الآلي، تحويلات الفلوس، فودافون كاش، انستا باي، الحاجات دي كلها لازم تشتغل، لان الحاجات دي ارزاق الناس بتاكل منها، لان الحاجات دي ناس بتاكل منها عيش. فانا طالع احول لك سنترال رمسيس والحرايق اللي حصلت فيه كلها دي لحاجة تانية خالص. زي ما الدولة برضو اللي ملهاش ملة، الدولة اللي ملهاش ملة عملت فيديو لرئيس الوزراء الدكتور مصطفى مدبولي وهو بيتحايل على رئيس اثيوبيا عشان كذا وكذا وكذا وكذا. لا، احنا مش بنتحايل، احنا جمهورية مصر العربية، احنا مش